مؤلم الاكل. مؤلم. حوش حوش لويح منك لارا. انا داري ان الدكتورة متحمسة تاكل من الاكل حقنا ذا اللي قاعدين نصلحه، اللي لا. نصلحك. ما مش انا اللي مخليته، انا عيطوا من جوا مش انا. يلا تعال نتشوي شوي اذا بدك. Please. رح نلبس الازرق ولا الاصفر؟ هلا بنشوف، هلا ما بينقلب، هلا بتقلبوه هون. Okay. انه هدي الطابة معي شوي. By the way, forgot to tell you, من كام يوم كنا هنا أنا وناظم ويحيى. ايه. I put two in. عم تحكي جد؟ Out of three ما هو once انت بتصيري once you know how to shoot the ball it's gonna، يعني رح تكون very easy لإلي. اهم شغله، اهم شغله انه صعبة، okay؟ البسي. ما البسي خلوا عيطوا له جاكيت. من جوا، بس البسي please. البس جاكيت؟ ايه، او خليها هون لانه سقعه. تمام. ليش ما جبت مثل هيدا؟ ثلاثة quarter final. ليش ما رح تلبس مثل هيدا؟ ربحنا امبارح على متحد، خي، وقبله ربحنا على الكهرباء، وقبله على تبنين، وهلا بلشنا على ال quarter final. Yeah. انه you cannot walk without dribble. إيه، Yeah, I know. ما لبست هيدي، ما نسيت. هلا بدنا نعمل teams وقت هيدا. بيأثر خلص. روح جيبها هلا. بنزل بجيبها؟ ايه افضل حتى نعمل team. يلا، اهم هيك، شيء هيك كيف بتشوتي البالون. انت؟ Like this. Okay. هيدي الطابة هي الايد، هيدي بتهدي فيها الطابة. Okay. Okay، the left، انت right handed يعني. Okay. يلا، بتحطي البسي. الطابة هون، ها. Okay، وهيك الشوطه بالاصابع بدها تطلع هيك. Do I do anything with this hand? I don't push. بس بتهدي الطابة فيها. That's it. Okay. Okay. يحيى قلت له انه عمل دخلت اثنين. بدي افسر لها مثل ما فسرت لي. يعني Can I try? Can I try? Yeah, try كيف. شو يا man؟ تمام؟ يحيى البحر. هتبرد. يلا. هتبرد. لا ليه؟ Sorry. Left ماشي ايدك الشمال بتهدي Coach الطابة. رح نحمى صح؟ اليمين ايه بدنا نحمي، okay؟ ايه. ها. Okay. ها. شوتي. برافو. هيدي الشوطة بدك تضلك تتعودي you too يعني always يعني ها ها. Okay ها. Wow. Okay يعني الايد الشمال always ما بتستعمليها لشيء. The thing is, I either throw it too close or too far. لا بدك انت هلا هون بدك تركلجي انت يعني. برافو. يلا يا man، يلا يا man. بدك يعني انت علي علي الطابة، علي. Okay هدي بهاي، okay. هلا هيك، okay. هلا برافو، that's it. هاي الشوطه very simple. بدك و shoot قد ما تشوتي اكثر قد ما your shot will get better يعني. Okay. عرفتي؟ Always رح نحميكم هلا Does دور. there have to be a specific distance or? No no no، هلا بتبلشي قريب، then لما بلشي تتعودي. بس guys البسوا please، البسوا عليكم عشان ما تاكلوا شي ضرب. ما عندك sweat هون؟ خلي معك حتى لما تعرق او ما عرفتي؟ ديمونتري، هون shoot shoot يعني خلص تعودي انه هاي بتهديها وهاي بتشوتي فيها. ها؟ والنبي. لا طلع بايدي، ها. Okay، و use your fingers، شوطه بالاصابع بدها تكون، لانه بالايد اديني تاني، اديني تاني بنتي، بنتي يا آية. بالاصبع فيك انت تاخذيها وتجيبيها. Okay. اديني. No. اديني ايه؟ برافو برافو، much better much. المهم انا ما بيهمني اذا بتفوت او لا، المهم الشوطه تكون مزبوطه. اوباز شفت؟ اوباز. برافو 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 برافو. Okay. شو؟ تمام. اديني يا آية، يا آية. اديني الحقنة That's it guys. حسبي حسبي يلا. بس رح لكم شيء. ايه لارا؟ رح لكم شيء، بدكم تضلوا تشوتوها، مش اذا ما حطيتوا تصيروا ترجعوا تشوتوا مثل ما كنتوا تشوتوا قبل. ها شفتي كيف؟ برافو. بس don't use your left hand. okay. اوه لا انا هنفسك بعد شوي. برافو برافو برافو. that's هاي هي، هاي هي، بدك تكوني قوية تشدي شوي. برافو برافو. ايه بدكم تعملوا، خليني اقول لكم شغله. I got it again. Great job. ليكي هاي شغله، خليني اقول لكم شغله ثانية. How to do a layup. okay؟ خليني اقول لكم يعني اهم شيء ال layup. When you go right بتبلش يمين. When you going from the right side, okay, the first step you do يعني بتطج 1 2 ومن تحت بدكم تكبوا. هيدي اهم شيء بال basket، هي الشاطه هي. لا لا بدك تجي يعني ها بدكم تكونوا رايحين okay right left وتكبوا على ال board. Try it. لا ما تفكري فيها، انتوا عم بتجي بدك تعرفي انه اول step بدك تعمليها هي ال right، يعني right So you left. just, The so first you just step. Dribble right left. Yeah, you dribble, then when you stop dribbling, the first step it has to be right. Okay? Okay. يلا. So I'm oh man. Right left وشوتي لو بطيئة. okay. okay. I get the point though. I get the idea. بعدين انت try it، يعني انت وراح انتوا عم بتجي right left بيها. Okay. عرفتي؟ okay go. برافو. بدك تتعودي right left. I think the problem is also that when we're playing the games, I think بحس نفسي مستعجلة. That's why I don't. Why? I don't know. This is the. You have to control yourself. Hey, you don't have to. When you get the ball somewhere close to the basket, okay? Remember, one hand, okay, and that's it. علي Okay. طاقتك قد ما فيكي وخدي ال distance اللازمة لل basket. برافو، خلص عم تشوتي Okay, كثير yeah. منيح. يلا guys مع ماجول. انت حماد هسه. wow. هلا رح نجرب نعمل game طويل. ها خلص you got it, you got it. هاي هي، هاي هي. ايه هلا لا نلعب easy، ما بلا ما نلعب بنلعب. ايه بس هو هيدا مزعج، هذا كثير. I'm just gonna go down and get a plaster. يلا okay. Okay. ايه مشكلة. طب where's everybody؟ وينهم؟ ليه كثير؟ ورجينا. اي لا شك صار معنا. عم بشوت على ملعب غزير باش. بدنا ننزل نحضر شي game لإلكم، نلعب تحت شي مرة هيك شي surprise. اكيد اكيد اكيد. جماعة الرابطة معكم كلهم اصحابي. بتعرف انهم زحلة. ايه ولو الفرقة الموسيقية، إيلي وتوني الفرقة الموسيقية كلهم. الفرقة بعدني مجلد. ايه سقعة. مرة عم بحضر لك ماتش الأردن أو هيك بطولة عرب، عملت سحبة 3 points شي 30 3 points ورا بعض. إيه. قبل الماتش. نحن عم ما هي التحمية easy، بس هي during the game بتكون كثير stress يعني. بس هي اجمل game final اسيا ضد الصين، كان فيها ايه كنا خسرانين 10 نقط اول، كان فيها طبشه. كنا down by 10، قلبنا zone لعبنا zone defense ثاني half time، لعبنا وقتها بيكان حط على ال half time على ال buzzer حط. coach عم لك فيها كان فيها طبشه هذا ال game. ايه ايه ايه. طيب يلا خلينا نبلش نحمل لانه ساقعه. انا It broke now. هلا يلا. Now all of it. كله went like this. بس ده. Yeah. يلا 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 عندكم قصص يلا. وانا قصيت ده. يلا شوطوا شوطوا guys شوطوا. يلا بدكم نبلش شوي layups لنحمل؟ مع دنلي. وين الباقيين؟ وينهم؟ عارفوا لمشان مع دنلي؟ جوردن. اخ هي ايدي كانه شيء، كانه حديده عم تفقع. البحر. يا البحر. يلا guys two lines خلينا نبلش. يلا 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 يلا. لسه في عندنا نبلش عم نطرهم لبكرة يعني. Let's go 4 4 بلشوا layups. يلا خلينا نبلش نحمل لنعمل شيء جديد نتسلى حتى ما ننطر وقت، بس شوية layups. في حدا بعد جاي؟ جايين، اللي بيجي بيفوت بال line، يلا. حد ما يعرف شيء. Already نحن 8 هون. يلا عن جد سقعنا، يلا. يلا يلا، go two lines، يلا 4 4، يلا let's go. يلا يا شوف. يلا 4. اعطيه الطابة، اعطيه الطابة. شباب. يحيى ما تشوتوا، يلا. Okay، لا لا، معكم معكم، يلا. يلا مشوا مشوا طبتين. معنا الطابة. هاي منيحة الطابة. بلشوا من فوق، بلشوا، خلينا نعمل layups، يلا go go go، أربعة هون أربعة هون، قسموا حالكم، يلا go two lines، go go. يلا. انسي كلام شبرا يما. حدا يلا. هون بعد، go معهم لو 5 4، يلا. يلا كيف هاي؟ اتركها اتركها اتركها. رجعوا رجعوا شوي، اركضوا، خلينا اتركها خلص يا زاهر. Okay يلا، طابات هال side، طابات هون. في لزوم ارجع عيد شو لازم نعمل ولا عارفين شو لازم؟ اول مرة دايما. هيدي always حالكم شيء. هاي الطابة، ها ها، okay على طول على طول ال warm up رح يكون هيك، layups، pass، بترد معمول layup لنركض شوي، okay left right، okay. هلا بعطيك تعطيني انا بشوط. Left right، بعدين بنركض شوي بهيدي تبع ال touch الطابة، بعدين بنشوت، بعدين بنعمل game. Okay يلا go، يلا ورا دغري، go go go. يلا يلا دغري، ايه ايه ركزوا ركزوا، okay بس برافو برافو، يلا get ball، برموا اللي راح لهون، ايه ball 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 ball، pass هون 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 هون، يلا يحيى. برافو برافو، good job، يلا اعطيها الطابة، اعطيها الطابة، your ball guys، ما تضيعوا ما تضيعوا، خلص لازم يصير بقى انا easy، طابة هون، طابة هالجهة، طابة right guys، always طابة هالميلة، يلا شوي شوي زين. ميشيلين ساعدوني. يلا بوسوا يعني فسروا، يلا go go. لكن ها طلع كيف ياخذ الطابة، اجا وهونيك راح pass، يلا go. وين اوه يلا يلا، ما علي ما علي ما علي، هون هالميلة، ما علي ما علي، يلا اضربي. Not bad، يلا يلا. يا تانيا. برافو برافو تانيا، هون هون هون، يلا. تلعب احلى مني تانيا. انت هون. Okay يلا go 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 go، هون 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 هون، ناطرك ناطرك يعطيك الطابة، هو ما عم تطلعي فيه، بسيبك بوجهك اذا اعطاك اياها. يلا في كلام شبرا يلا. Okay يلا جيب الطابة لهون. Okay ما بدنا كل الوقت ضل على ال layups، يلا جربوا حطوا جوا وحموه حتى نبلش حرام. هاي هاي هاي. يلا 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 go. ما فيك تظهر. شو ما تمام يا lazy يا lazy، لشو بدك طولك مترين؟ شو بدك تعمل فيه؟ العب basket. انا بلعب basket اصلا. لا هلا هلا في شتي حصل. اه والله اسالهم حتى. يلا يلا.